مبروك ربحت معك 5 ملايين. اول شيء ما اشهد علق لك like. بس عارف شو عارف شو مساوي؟ طب اطلع بس يعني اذا ما عجبك خلص فيك تنسحب. طيب. من تحت. انت ربحت 5 ملايين مبدئيا. تمام. هي مليون، هي اثنين، هي ثلاثة، هي أربعة، هي خمسة. استفني اياهم. صاروا إلي هدول؟ صار تقريبا صاروا إلك. تمام. لا لا تنسى، عندك خمس تحديات. ايه. كل تحدي ما بتنفذه رح ينقص من 5 ملايين مليون. تمام. جاهز؟ صعبة التحديات؟ يعني صعبة وسهلة، بدك تجرب جرب، ما بدك لا غيرك. جرب. لا انت أكيد. مبدئيا عندك فرصة تربح 5 ملايين. لا 5 غلط. okay. تمام. قابلين للتحدي. تمام. يعني قابلين لانك تربح بالاخير. التحدي رقم 1، بدك تحط تثبت ثلجة بايدك لمدة دقيقة كاملة. بس؟ اي بس. يلا. بسيطة. اتكلنا على الله. طلعوا لنا ثلجة يا جماعة، لا تمد ايدك، حافظها. لا لا. قول بسم الله، افتح ايدك فعلا. ايدك الاثنين. اللحظة يدك باردة جدا. شعور غريب، كأنني نتجم. أنظر، كل شيء يتحول إلى جليد. 12 جزء من الثانية، 10 ثانية. بارد يا زلمة. بارد للاسف، في ثلج سخن زكاتكم بس مشان مليون ليرة فيها هي اخي. ده صار مارق نص دقيقة، برافو. هلا بتوقع رح يبلش الالم والبرد يفوت على العظام، فانت حتحس برعشه شوي، رح تحس عم تدلك ايدي. العروق اللي هون رح يتخدر شوي، ممكن توصل القصة لحاله انه انت تحس انه ايدك لا. رح كمل، رح كمل حتى. okay، انا مش انا عم نبهك لانه هذا الشيء ممكن معلش بيوجعك، ممكن كذا. انا عارف حالي. قديش الوقت؟ 9 ثواني، 6 ثواني، باقي لك 12 ثانية، 12 ثانية راحت أول مليون، راحت. يلا okay، ونجحت معي بأول تحدي، برافو عليك، مبروك أول مليون. أنا هذا نقيت لك إياه سهل سلس هيك. اتكلنا. أنا حبيتها بصراحة. إن شاء الله ريته مطرح ما يسري يهري. التحدي رقم 2، أبوك وأمك لساتهم متزوجين؟ أكيد. يا عليك، بدي إياك تتصل بأمك وتقول لها إنه اكتشفت إنه بابا متزوج عليك، جاهز؟ جاهز. وحش والله، بس حاكيها بطريقة جدية، ما بدي إياك. ايه اكيد، ما بضحك. لا لا. الو. ايه ماما. سامعتيني؟ ايه. ايه بدي خبرك انه بابا، عرفت انه بابا تجوز عليك. بتعرفي؟ لكن مين خبرك؟ هو. هلا عن جد عم تحكي ولا عم تمزحي انت؟ ها؟ عن جد عم تحكي؟ ايه والله، مش هلا عرفت انا. ايه والله هلا. يا حرام. طيب. الا شو اسمه اللي متزوج عليك؟ طيب شو اسمه؟ بس شو اسمه بتعرفي انت؟ ها؟ شو اسمه بتعرفي؟ شو بدك كيف يعني؟ ما دخلني كمان. الا بركي هي غير اللي انا عرفتها. طيب بلكي وحدة ثالثة هي او شيء. ها؟ بلكي وحدة ثالثة. بدك تبارك بالرابعة إذا بدك. والله. والله. الا ما بتحبيه يعني. ما بتحبيه انت، ليش لحتى تجيبي له الرابعة؟ سعيد سعيد. المهم يكون سعيد. هو مبسوط طبعا. طيب انا اللي مو سعيد اليوم. عم يا جماعة شو هالسهولة اللي عندك بالعيلة؟ أخي لحظة. بتحبك، بتحبك شو؟ بتحبوا شو بتحبوا تتجوزوا 4 يا نسوان؟ تعلموا مشان الله. ليك المهم يكون سعيد. هي رسالة لكل نساء الوطن العربي، خلوا أزواجكم يكونوا سعيدين مثل أبو شو أبوه؟ أبو هاي. سعيد أبوك قلتك؟ اي والله سعيد. ليه؟ والله؟ ايه. يلا أنا مالي سعيد. هي مليون تاني ربحتها، برافو عليك، مبروك. طب. تحدي رقم 3، جذبتني عيلتك، صار عندي فضول اتعرف على ابوك. اتصل بابوك وبتقول له انه انا تزوجت بالسر البنت اللي بحبها بابا، وحامي اعترف لك ولا تخبر. بس هو بيعرف انه انا ما بحب، بيعرف على الامور هيك. فاجئه لابوك. لكن بهدلني هلا التليفون انا عادي؟ هذه بدي اياها صراحة. بدك فيك ما توافق. لا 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 لا. انا ما عندي مشكلة ابدا بصراحة، يعني بدك ما توافق شغله انت وجانا. كيفك؟ هلا. شو الاخبار؟ لك بدي اروح اخطب البنت اللي بحبها. الله اكبر عليك. ايه وين رايح؟ ها؟ وين رايح صدق يا حمد؟ لحالي لحالي. لحالك؟ ايه. هلا المحامي بدي احاكيك. روح؟ هلا المحامي بدي احاكيك. المحامي بدي احاكيه. يعطيك العافية باشا. معك المحامي وليد طبشورة، بس أنا ابنك إجى لعندي وقال لي بده يكتب كتابه بشكل سري، فأنا قلت له إنه لا، لازم يكون في موافقة للوالد، فعم نتصل فيك. في أي مشكلة بالموضوع؟ لا ما في مشكلة طبعا. طيب نحن رح نكتب كتاب محكمة هلا على الصبية اسمها نرجس، فأنا حبيت إنه مشان ما يكون علي أي مساءلة قانونية دق لك وآخذ إذنك. ألو. لا أنا ابني ولا بعرفك. طلعت مني يعني؟ ايه. قال له أنا بالغ وأبو راشد. سكر بوشه يا جماعة، سكر بوشه. طيب مبروك، انت ربحت معي ثالث مليون، برافو عليك. التحدي رقم 4، في صبية قاعدة هنيك على ذاك الكرسي، شايفها؟ ايه. بدي اياك تروح لعندها وتعطيها ورده وتقبل انه تاخذ وردة منك. اعطونا ورده من الشنطة يا جماعة. شوف لي هالورده يلي ممكن تغري اي فتاة بالعالم. شوف شو حلوة، شم ريحتها، حلوة ريحتها؟ جنة. ما فيها ريحه لانه هي اصطناعيه. بس كمان حلوة يعني. انت مبين كذاب، بس شكلك ما رح. بدنا ناخذ مصاري شو؟ okay جاهز؟ لكم. بس خاصة هديك الصبية لفتني انه عندها غرور بقعدتها، وانا جاي على بالي اكسر كبريائها وتروح وتهديها هي الوردة، بس في حال رفضت معك بدك تقنعها، إذا ما اقتنعت فأنت خسرت هذا التحدي. ما صعبة. النقطة إنه معك بس دقيقتين لهذا التحدي. ما صعبة. يلا المليون بانتظارك. وين؟ طلع على المليون. يلا خذ طاقة وروح power يلا. طبعا يا جماعة هي البنت نحن متفقين معها رح ترفض، رح ترفض لأنه أنا ما عاد رح مصاري حاجة، رح أتلع بالشركة. الله يوفقك يا حبيبي، الله يفتح لك طريقك يا رب. مرحبا، يعطيك العافية. سؤال، حضرتك مرتبطة أو عندك أصدقاء أو شيء؟ حضرتك؟ لا بس سؤال، حابب نتعرف. ما أنا ماني حابة أتعرف، بعدين مين سمح لك تقعد؟ مو في مجال نقعد؟ لا مو في مجال تقعد طبعا. طيب بس اعطينا هيك مجال نحكي. لا ما في مجال لو سمحت. مو ما بدي شيء منك والله، بس مجال حكي بس. ايه بس حابب اتعرف عليك انا ماني حابة اتعرف عليك، شو الوقاحة هي؟ لا ما غلطت بشيء انا، يعني ما يعني غلطت معك. قعدت قدامي، شو هاي الوردة بعدين اللي بايدك؟ لا بس حامل وردة ممنوع؟ ايه ممنوع. اقعد قدام اخي ثاني لو سمحت. طب بس كلمتين، ما اعطيتيني مجال حكيكي ابدا. لا ما في مجال. طيب جربي تعاطي معي. لو سمحت قوم مشان ما لم عليك العالم. ها شو الوقاحة هي؟ طيب شكرا. شو العب؟ رجع مكسور الخاطر. حطونا على المونتاج. انتي مشيتي وجبت الوردة وراحت المليون يا وردة. شو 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 شايف رجعت الوردة ما؟ والله ما عطنا مجال ابدا. ليه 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 والله زعلتني. بتلم علينا الحقيقة يا زلمة. لا اي والله. والله غريب، مع انك مجذب، انت بتحس انه عندك جاذبية لتطبق بنات ولا مو كثير؟ شوي. قديش عمرك؟ 20. مرتبط ولا single؟ لا single single. اهو هلا عرفنا ايش ما عندك اسلوب اقناعي. لا انا ما بحب اتعاطى مع العالم هي. انا بتمنى انه يكون عندك اسلوب اقناعي اقوى للمرات الجاية. okay هي اول مليون رجعت لحضن الوطن، وهذا الحكي انا بحبه. Here comes the money. Here we go. جاهز للتحدي الاخير؟ تمام. التحدي الاخير، اول شيء لفتني وانت جاي جسمك قوي ورياضي ما شاء الله، ومبين انه عندك عصب. تلعب اول شيء شو بتلعب؟ ما بلعب شيء، بشتغل بس. ما بتلعب ما ما لا fight؟ انا شايفك بالفيديوهات بطولة كمال لله. لا ولا fight؟ لا كمان لا لا كمال لله وحده. طيب بدي منك تعمل 30 وحدة ضغط فرد سحبة، كمان معك عليهم دقيقتين. جاهز؟ جاهز. ولا اخذ اخر مليون؟ لا لا جاهز. والله بحب التحمس. يلا تفضل جو. واحد، اوعى مدى كامل. اثنين، ثلاثة، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، ستة، ثمانية، 10، 11، 12، ما بيروح لك شيء عنا، 13، 14، والله في عصب يا جماعة، شو ما بين علي، 15، 16، 17، 18، 20، 20، ما بعرف، 21، 22، شو اسمه؟ واش والله 22، لا 24، لا تريح لا تريح لا تريح، عير لي وقت قديش بقى؟ 25، على السريع على السريع، 28، يلا 26 على عندي، 27، 28، يلا. خسرت معي بهذا التحدي. كان 29 بس يلا 29 مو غلطة برضه خسرت. انت هلا ربحت معي 3 مليون، 3 مليون يا جماعة مقبولة بالنسبة لي، هذيك البنت انتزبتني أكثر. هي مليون تستاهلون، هي مليونين، هي ثلاثة. بدي منك طلب واحد، توزع مليون لأبوك ومليون لأمك لأنه تغلظنا عليهم، okay؟ على الكاميرا يوصلوا. خلص مليون لكل واحد. تمام يلا يعطيك العافية. يعافيك. bye. يا هلا.